يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. يبقى غاية الحديث المنافسة في العمل الصالح. والعمل الصالح أيها المبارك على أضرب شيء لا تعذر في تركه، وهي الفرائض والأركان التي أمر الله عز وجل بها. فالصلاة والصيام والزكاة والحج لا يعذر أحد بتركه إلا من أعذره الله بقدر. فمن كان فقيرا سقطت عنه الزكاة، ومن كان مريضا سقط عنه الصوم، ومن كان غير قادر للوصول إلى البيت سقط عنه الحج، والصلاة لا تسقط بحال. فهذه أمور من أعظم أبواب الأعمال الصالحة. ثم تأتي أعمال صالحة هي فيما بينك وبين الله، وكلما استطعت أن تخفي عملك كان ذلك أقرب إلى الله. كلما استطعت أن تخفي عملك كان ذلك أقرب إلى الله. فإن غلب على ظنك أن في إظهار العمل إما درءا لشبهة أو عونا لغيرك على أن يعبد الله فلا حرج، لكن الأصل أن تخفي أعمالك الصالحة عن الناس. وأعظم ما يتحرر هذا في قيامك في الليل بين يدي ربك تبارك وتعالى. الله يقول عن نبيه: وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. ذكر الله حالين: يراك حين تقوم منفردا في البيت لا يراك أحد، وتقلبك في الساجدين حين تصلي بالناس فأنت بين أظهرهم يركعون بركوعك ويسجدون بسجودك ويقومون بقيامك. فذكر الله عز وجل حالين: وتقلبك في الساجدين، وذكر حاله عندما ينفرد بنفسه عند الله جل وعلا. وأي عمل كتب الله لك أن يظهر للعباد احرص على أن تفعل مثله في الخلاء. كل عمل أظهره الله لك ورآه العباد منك إن كان بمقدورك أن تصنع مثله في الخلاء في بعد عن أعين الناس كان خيرا لك عند ربك. ولهذا عظم الله عز وجل صلاة الليل، لأن أحدا لا يراك. وقد يصبح الرجل ولا يدري أهل بيته أقام أبونا الليلة أو لم يقم، لأنه أخفى الأمر يريد به وجه الله. فإن رآه أبناؤه وبناته وأهل بيته فنور على نور، لعلهم يتعظون بما وقع من أبيهم، لعلهم يقتدون به، لعلهم يذكرون أباهم بعد موته بخير. وإن لم يروه فكفاه شرفا أن الله عز وجل قد اطلع عليه. ثم يأتي الأعمال التي تتعلق بالعباد، تتعلق بالناس، فكف الأذى وبذل الندى والعفو عن الناس وإقالة عثراتهم، كل ذلك من الأعمال الصالحة التي يدخرها العبد لنفسه عند ربه جل وعلا، مندرجة في قول الله عز وجل: ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. من الأعمال الصالحة ما يكون بين الجيران أنفسهم، فإن من شهد له 4 من جيرانه فإن الله عز وجل يقبل شهادتهم، ويقول الله عز وجل: وغفرت له ما لا يعلمونه عنه. وغفرت له ما لا يعلمونه عنه. فإن جيرانك مهما أحاطوا بك خبرا تخفى عليهم أشياء كثر عنك، وقد يكون فيها من القبائح والسيئات ما لا تحب أحدا أن يراه. فالله عز وجل يجعل هؤلاء يرون الخير وينشرونه وهو منه، وما كان من قبيح منك رحمة بك يستره الله عز وجل عليك فلا يراه أحد، فإذ لم يروه لا سبيل إلى نشره. فالله عز وجل يقبل الشهادة على الخير ويغفر تلك السيئة التي وقعت منك ولم يرها جيرانك منك، حتى تعلم أيها المبارك سعة رحمة الله جل وعلا. من الأعمال الصالحة أيها المبارك برك لوالديك أحياء وأمواتا، فإن الله عظم شأن الوالدين تعظيما كبيرا، حتى قال الله: وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. فلا تطعهما في أمرهم إياك بأن تشرك مع الله، وصاحبهما في الدنيا معروفا، أي أعرض صفحا ذكرا عن أمرهما لك بالشرك وابق على طاعتك لهما. وبرك لوالديك باب عظيم للجنة يصل إليه من وفقه الله عز وجل ورحمه وهداه وعظم أبويه، احترم أباه ورحم أمه، احترم أباه ورحم أمه، وقام بما يبتغيه والداه منه على الوجه الأتم. كما أن من الأعمال الصالحة كثرة ذكر الله جل وعلا. قال صلى الله عليه وسلم: سبق المفردون. قال: ومن المفردون يا رسول الله؟ قال: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات.
وقد قال صلى الله عليه وسلم لما قيل له أي الذكر أحب إلى الله قال ما اصطفى الله لملائكته سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. فتنزيه الله جل وعلا عما لا يليق به من أعظم أسباب غفران الله عز وجل للعبد، ومن أعظم أسباب علو مرتبة العبد عند ربه تبارك وتعالى. يبقى علاقة الإنسان بالأقربين منه، الرفق والرحمة إن اجتمع ساق العبد لكل خير، والرفق والرحمة إن نزع من عبد قلما أن يساق هذا العبد إلى الخير. النبي عليه الصلاة والسلام زوج ابنته زينب إلى أبي العاص بن الربيع ابن خالة لها من جهة أمها خديجة. في اليوم الذي دخلت فيه زينب على أبي العاص أهدتها خديجة قلادة كانت لها، فأهدت خديجة بنت خويلد رضي الله عنها قلادة لابنتها زينب في اليوم الذي دخل فيه أبو العاص بن الربيع عليها. بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم، أسلمت زينب وكفر أبو العاص أول الأمر، فجاءت قريش بخيلها ورجلها تحارب النبي يوم بدر، فوقع في الأسرى 70 منهم أبو العاص بن الربيع. أذن النبي عليه الصلاة والسلام بفداء الأسرى، فبعثت قريش ما تملكه من أموال تفدي به الأسرى. زينب رضي الله عنها بنت رسول الله كانت يومئذ في مكة، فلم تجد شيئا تبعث به لتفدي بها زوجها. لو كان هذا الزوج غليظا عليها كارها لها غير محب لها وهو مشرك لما فدته، لو كان مؤمنا وهو شديد الوطأة عليها لما فدته، لكنه مشرك وخرج من مكة بخيله ورجله يحارب أباها، فضلا على أن يكون يحارب نبي الأمة، ومع ذلك أخرجت تلك القلادة وبعثت بها مع رجل إلى المدينة حتى تفدي زوجها أبا العاص بن الربيع. فتح باب الفدية، دخل من دخلت من رجال قريش كل معه بضعة مال ويسمي الأسير، يدفع المال فيعتق الأسير ويعود إلى مكة. فجاء الرجل الذي بعثته زينب ومعه القلادة التي أهدتها خديجة لزينب يوم دخل عليها أبو العاص، وكان النبي حاضرا في مكة. فلما رأى صلى الله عليه وسلم القلادة رق لابنته ودمعت عيناه، رق لابنته ودمعت عيناه، والمفدى به كافر. ثم إن النبي عليه السلام طلب منه أن يعطيه وعدا أن يرد له ابنته، فقبل وأرجع بعد ذلك زينب إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فالخاتم والنبي الخاتم يقول ما كان الرفق في شيء إلا زانه، ويقول ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. فالإنسان إذا جعل بيته أسرته زوجته أبناءه وبناته يتقلبون في رفق ورحمة منه تعلقت القلوب بعضها ببعض، وأصبح الكل يكاد يفدي الآخر، ودلهم هذا على معرفة الله تبارك اسمه وجل ثناؤه. والله عز وجل قال والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. وكما يكون هذا في الأسرة يكون في المجتمع، وكما يكون في المجتمع يكون في البلدة، وكما يكون في البلدة يكون في الوطن. والمسلم كلما رحم غيره وستر غيره ستره الله تبارك وتعالى يوم القيامة، وكلما عفى الله جل وعلا عنه، وكلما كان ذا رفق بالناس الله عز وجل كان ذا رفق به. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم يخاطب الولاة والأمراء والحكام والملوك والسلاطين اللهم من ولي من أمر أمتي شيء فرفق بهم فارفق به، واللهم من ولي من أمر أمتي شيئا فشق عليهم فاشفق عليه. فالإنسان كلما كان عظيم الرفق عظيم الرحمة كان ذلك أدعى إلى أن ينكسر بين يدي ربه جل وعلا. كما أن الإنسان وهو يقرأ القرآن والله يقول وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا ينظر في قوم أثنى الله عليهم فيختط طريقهم ويمضي على سننهم، وينظر في من غضب الله عليهم وازدراهم ولعنهم فيبتعد كل البعد عنهم. إذا أردت أن تأوي إلى فراشك فانظر أين آخر العهد الذي قضيته. إذا أويت إلى فراشك فانظر آخر شيء خرجت منه قبل أن تصل إلى فراشك. فإن كان الذي آخر العهد شيئا يرضي الله فأنت على خير عظيم، وإن كان غير ذلك فتدارك نفسك. قد تجلس
مع زملائك تتحدثون في الدنيا ولا حرج، قد تسمر مع زوجتك مع أبنائك، لكن اجعل آخر العهد بالدنيا قبل أن تنام شيئا يحبه الله ويرغب الله فيه. اجعل عند فراش نومك سجادة، مصلى، زاوية تعرفها من نفسك، إذا رأيتها لا تذكرك إلا بالصلاة. فقبل أن تضع جنبك على مضجعك صل لله ركعتين، ولو كنت قد بيت أن تقوم الليل. لا تجعل قبل النوم عهدا آخر العهد إلا بشيء يحبه الله. إن لم تكن قادرا على الصلاة فاعقد أناملك بالتسبيح، أو افتح المصحف واقرأ منه، تصدق قبل أن تدخل دارك. اجعل الطاعة آخر عهدك قبيل النوم، لأن النوم موتة صغرى. فلو قدر أن تلك الروح قبضت وأنت نائم، فعلى الأقل تحاج الله بهاتين الركعتين، تحاج الله بهذا الذكر، تحاج الله بالقراءة من المصحف. يكون الله قد هيأك كيف تلقاه. الله إذا أحب عبدا أعانه كيف يلقاه جل وعلا. إذا أحب عبدا أعانه كيف يلقاه جل وعلا، يجعل خاتمته خاتمة طيبة. ختم الله لي لكم ولي بكم، لا ختم الله لي ولكم بخير، وجعلنا الله وإياكم ممن يستمع القول فيتبع أحسنه، وصلى الله على محمد وآله، والحمد لله رب